وارتفعت شعارات الاحتفاء بحدث تاريخي له دلالات وأبعاد تتجدد بتجدد الأجيال. حاولنا جاهدين على أننا إشراك مجموعة ديال الأطفال أقل من 14 سنة، والهدف والغاية هو أنه تعريف بالمسيرة الخضراء المضفرة، الحدث اللي ما عاشوه شيء هما الوليدات ديال اليوم، وكذلك تنزكيو كذلك المواطنة شيء لا يباع ولا يشترى ولا يقدر بثمن. يحضر الشباب متطلعا لاستحضار تلك الأحداث التاريخية، ويحضر جيل المسيرة مستحضرا أمجادها ودلالاتها. كنعرفوا شنو هي المسيرة الخضراء وشحال من واحد مشى ومتطوع ومتطوعة وشكون اللي مشى وبزاف د الحاجات. جينا اليوم المسيرة باش نعبروا على الحب ديالنا للمغرب، وعاش الملك وديما المغرب. حنا فرحانين لهذا الجيل اللي ساق الخبار لينا، حنا ابطال المسيرة، حنا ناس اللي مشينا وتطوعنا ودرنا المجهود ديالنا، مشينا وولينا بخير وعلى خير، حاملين كتاب الله الحمد لله، ومشينا بروح وطنية. تأكيد روح المواطنة والوطنية هدف يجمع بين المشاركين والمنظمين، دلالة على أهمية الاحتفاء بمحطات بارزة ساهمت في بناء تاريخ المغرب، هويته وخصوصيته. وإلى موضوع.